ما المعنى وراء هالأشكال؟ ليش استخدمت هالألوان بهالطريقة؟ ويا ترى كيف أفسر هالقطعة الفنية؟ وهل طفلكم فعلاً بيقدر يرسم لوحة مثل هاي تماماً؟ خلونا نحكي عن الفن التجريدي. نشأ فن التجريد بالقرن العشرين نتيجة لعوامل ثقافية وسياسية. هو نوع من الفنون التشكيلية بيعتمد على الأشكال والألوان، قد تكون بسيطة أو تشمل العديد من العناصر بعيداً عن التفاصيل الواقعية. بهديك الفترة ظهرت العديد من الحركات الفنية التجريبية. كانوا رواد المدرسة الوحشية بيرسموا أشياء مألوفة بطرق غير مألوفة، مستخدمين ألوان صارخة بضربات الفرشاة العريضة. أما التكعيبيون فقاموا بتفكيك الصور وحولوها لأشكال هندسية. بإيطاليا احتفلت الحركة الفنية المستقبلية بالتكنولوجيا والتصنيع، وبروسيا استخدمت مجموعة من الفنانين الألوان الجريئة والأشكال المجردة. كل هالحركات الفنية كانت تدفع الفن باتجاه التجريد. في عوامل أخرى لعبت دور بنشوء التجريد، مثل الحربين العالميتين والتحول الصناعي وصعود الشيوعية والفاشية والرأسمالية. شكل الفن التجريدي على أيدي العديد من الفنانين اللي ساهموا بتطويره من خلال التجريب والأساليب المختلفة. مثلاً الفنان الروسي فاسيلي كاندينسكي ربط الألوان بالأصوات والأشكال والعواطف وحتى بالنوتات الموسيقية. بالنسبة إله بيرتبط اللون الأصفر بصوت البوق والدفء والإثارة، ووصفه بأنه لون بيصرخ بصوت عالي وبيحب يفرد جناحه ويسافر عبر الفضاء. لكاندينسكي اللون الأصفر لون ديناميكي ومفعم بالحيوية، أما اللون الأزرق فهو اللون اللي بيرتبط بالروحانية والسكينة. كتب تاريخ الفن الغربي التقليدية رح تحكي لكم إنه كاندينسكي اخترع الفن التجريدي حوالي عام 1910، ولكن كما هو الحال مع جزء كبير من تاريخ الفن، في العديد من المعلومات اللي تبين إنها مغلوطة بعد وقت، مثل إنه الفنانة هيلما أف كلينت السويدية هي اللي كانت من أوائل من رسموا عمل تجريدي عام 1906. كمان تعتبر سونيا ديلوني الفرنسية شخصية رئيسية بالحركة التجريدية، وارتبطت بالحركة الأورفية اللي ركزت على استخدام الألوان النابضة بالحياة والتكوينات الديناميكية لخلق أعمال تجريدية تنقل إحساس بالإيقاع والحركة. وكان بيت موندريان جزء من الحركة الهولندية دي ستيل، أي النمط، واللي هدفت لإنشاء لغة عالمية من حيث الشكل واللون لتجاوز الحدود الثقافية والقومية. خلال أربعينيات وخمسينيات القرن العشرين بالولايات المتحدة بدأ الفنانون العمل على مفهوم التعبيرية التجريدية من خلال ضربات الفرشاة الإيمائية التلقائية والصور غير التمثيلية والتركيز على التعبير عن المحتوى العاطفي أو اللاشعوري. ففي إطار التعبيرية التجريدية بيشتهر جاكسون بولوك بتقنية الرسم بالتنقيط، كما عمل مارك روثكو على لوحات المساحات اللونية اللي بتتميز بأشكال مستطيلة ذات حواف ناعمة وإحساس عميق بالروحانية، وفرانس كلاين أنشأ تكوينات صارخة بالأبيض والأسود. خلونا ننتقل لثقافتنا العربية ذات التاريخ العريق مع الفن التجريدي، بما أنه لطالما حلت تصويرات النصوص والأشكال الهندسية محل الفن التصويري والواقعي. شهدت فترة الخمسينيات للسبعينيات من القرن الماضي موجة من التفاؤل بعد استقلال العديد من الدول العربية عن الاستعمار الأوروبي، مما عنى أنه على عكس العالم الغربي كان الفن التجريدي بالعالم العربي يدور حول التحرر من الاستعمار وإعادة التواصل مع تراث حقبة ما قبل الاستعمار. وهيك التفت العديد من الفنانين للفنون التقليدية ببلدانهم ليستلهموا منها بأعمالهم التجريدية المعاصرة. في كتير فنانين مثل الفنان الجزائري محمد خدة دمجوا تراثهم والتقاليد الثقافية الإسلامية والألوان الترابية بأعمالهم، بينما سعى فنانون آخرون مثل محمود حماد وكمال بلاطة لتأسيس شكل من أشكال الهوية العربية بالاعتماد على الإرث العريق للخط العربي. بالإضافة لذلك في مجموعات فنانين مثل مدرسة الدار البيضاء للفنون الجميلة عملت ثورة فنية بعد استقلال المغرب عن فرنسا عام 1956، حيث استعادت هويتها وتراثها من خلال دمج أنماط ورموز من الثقافة الأمازيغية. أخذ التجريد بالعالم العربي مناهج مختلفة، فبيدعون التجريد الهندسي بأعمال اللبناني صليبة دويهي والكويتي جعفر إصلاح للتأمل بالنظام الكامن والانسجام بالكون. ومن خلال حركة الحروفية بيعيد التجريد الخطي بأعمال الفنان إبراهيم الصلحي والفنانة مديحة عمر صياغة العناصر الجمالية والروحية للخط العربي وبيحرروا من قيود المعنى.
أما التجريد الإيمائي بأعمال هند ناصر وعبد الله بن عنتر فبيركز على ضربات الفرشاة الجريئة والحيوية لنقل المشاعر والحركة العفوية. هذا العمل للفنانة اللبنانية إتل عدنان بيركز على التجريد المستوحى من المناظر الطبيعية. لاحظوا هون كيف الكتل اللونية القريبة من بعضها تظهر دفء وحيوية ألوان فصل الخريف. وأكيد كمان منشوف التجريد بالمنحوتات مثل بأعمال الفنانة سلوى روضة شقير. التطور التكنولوجي كمان أثر على التجريد بالفن مما أدى للمزيد من التجريب بهالمجال. فمن بداية عصر الكمبيوترات الشخصية بالثمانينات استخدمت الفنانة الفلسطينية سامية حلبي برمجيات لإعادة تفسير أعمالها التجريدية بصورة أعمال رقمية، وبتستكشف أعمالها الفنية الحركية المعتمدة على الحاسوب كيف ممكن للأساليب الجديدة بالرسم إنه تغير الطريقة يلي مننظر فيها للعالم. يقال إن العمل الفني التجريدي الجيد ينبع من الروح اللي هي بداية التجليات العبقرية، وغالباً ما بتخفي الأعمال الفنية التجريدية مفاهيم مبطنة ما بتشوفها العين، فهي بتتخطى الحواجز اللغوية والثقافية وبتتواصل على المستوى العالمي من خلال العناصر البصرية. بيتيح لنا الفن التجريدي وجهة نظر مختلفة حول رؤيتنا للعالم من حولنا، وبيمنحنا الحرية لاستكشاف العواطف والأفكار والمفاهيم. إذا حبيتوا محتوانا لا تنسوا الإعجاب بالفيديو ومشاركته مع أصدقائكم والاشتراك بالقناة. تقدروا كمان تساعدونا بإنشاء محتوى جديد عن تاريخ الفن العربي من خلال دعمنا على صفحة باتريون الخاصة فينا.